ما ترشحين أو كفد الله خدي محلت ديها كم زي كنتها كبرت تساويتات للزلام مالتيو سلام نايد هيت بتخطات تزخونكم كميل لكم سلام ديكم أنا سلامي إكسابير مسكن نسخاتكم له أفضل لهم سلامكم بزح ترفيو للين داركو لما حد ما بحدش بدينا بحدش رئيس مسئكم لهم مالتيو نزا فيديو كجمر خلكم لايك منقار جمريكم حدش نزخونكم ما سبسكرايب داكوركم بيتسابكونو مالتيو ديمس أين اشتي ساعة الحزات لا يكرتا مالتيو لما حد تمزق درسي بزحوات داقنا ويني ايه مسئلكم دلغو مالتيو بزحكي زيت أفي اللغو ياو سريحة فلت اني لما حنتكين بزوم فقرتات سخونو قولحو بتحمز فتيهم بتحمز أخورهم بحدا حبيرهم كأسئلهم كرئز اللي يمت زلخهم مالتيو لما أنا ناويني كيزي إنيرو نداقي بزح كيزي برانك دا سرحت يعني كاب قدامي أتحسكم مالتيو داقي بتحمي تحقس وانيا بتحمي تسأميم وانيا عندي تخيل ديا مالتيو نيز خلت قورة زلا ملاش سي تخيل ديا تسمم وديا تتصور ديا كي تنفري اللي فرح لله بيتسا مالتي كم تتريوا نوزخوني كذا غيرا ني محازاي ندبلت نيرا زا محازاي يلا نمو أنا كصفت مسئ عوزيك أمتي حج نداكي كنارد ايه كدنك سئيلا نداك صويحة نيرا داكي دما بتحمي تسكف وخاات تخلص نافت كذاسي بتحمي تسكف نير بيت السفر يخم بويخم كما يتسكف نيرو بكا بجا نحنا يدكا بكا أربجا خنعاء تخفلت ولوتا مالتيو من مكسم حي كألن كوفكو لاي كألن بيتسف فتحمي احزن شعيت رأيوها بس أمني بس كندينيك بس كف كندينيك كم تسكى قصي نيرو لنا بيسم مالتيو فتحمي اللبا من حبيسا منم ما كم أنا بفيديو نمبر وش بهاراتو إن فلت إنا كن كافزا نريو حتى محلتي حاول لخنا غير حاول كزارة سمينين فلت كل كذا زمل السمل ستات هدئلو بهدئات بحساوي لملسنا بتحميو دس بلا كاداكي كأسئلو مالتيو كاولت مالي ويني حموني لانا بكذا صوي حتى نيرا بيتسا مسوعته بلي نحناي ميقوي كابل عكي عبدك يلوى عبياتو بك أبليش أب كذا زلو قبكي لوى عبيا بك أنا يسد كذا تسألي خيو ميقوي كابدك كم سألكي تيك أو كيرا كم سألكي نو أيدل إني شو متعاس مستاكشة من حنيت زرق عن زخم سألكي أهم سألكني أنا بتحمي سحي أبي تسأل مالتي مستاكي خمسة خوينا لوس وستبل كالي سبت دوي لكن ويني صريحة لكويا أنا هيداك تأكستكين بتحمي كيد نوك ويتر في بيتسا سقول رأي ومسؤو لوس وسناولت مسكاليكين دانشا دانيي رارا تجاويتات اللمبر تجاويتات اللون سيقلصن مالتي بتحمي بقى يا لوسوس يلا مسكالي توقع خلاقين فيلمير اللغو دحر شاي بنا خنولينا بنام رارا كم تمالس بسرو ندي صغري مسج غير اللي تقول الخاص واي اتقلي بجاي تخل ويني اي تقالتي بونت أنا كن كلكم زخل مالتي نقلتي أم فرح زو ما لبست قلتي أم بتحمي حي الفرح زو ماله داك خاني بيتسبزو كذا بيتجخا داكين فرحتتا قلتي خمسي حيركم كن رئاكم ناتنا دليتي لهم بيتسبكن داي كذا قلت قورو وفقرهم بوش أخبيت قورو نداول نيرم يمكن سمعي
ኣይረኸብናን ሕዚ እውን ድምፅና ይሰማዕ ቤተሰብ እዞም ብጣዕሚ ዝፈትይኹም ቤተሰብኩም ብጣዕሚ ክልቲኹም ብሓንሳብ ኮይንኩም ተፋቂርኩም ክርኢኹም ዝደልዩ ቤተሰብኩም ሓንቲ መዓልቲ ከም ትሕግስዎ ተስፋ ይገብር ቤተሰብ ማለት እዩ ሓንቲ መዓልቲ ድምፅና ከም ዝስማዕ ተስፋ ይገብር ወይኑ እውን ደንጊዋ ንቕሕቅሕ በል ክኾን ይኽእልታት ማለት ስራሕታሲ ከመይ እያ ተምስል ምስ ዳጊ ኮይና ልውስውስ ትብል ምስ ካሊእ ኮይና ኖርማል ተዕለሉ ምክንያት ሲ እንታይ ኣይተሓጣትለይ ዳገጊን ብእውነት ድጋሚ ከይድና ክሓልፍ ይደልይ ብጣዕሚ ትሕትንኦ ልውንኦ ሲ ውስ እንታይ በእውነት ቀጽለሉ ብቻ ወይንዬ ዕድለኛ ኣኺ ከምዚ ለባም ዓብይ ሰብ ምርካብ ማለት ኣብዚ ሰዓት ትዕድልቲና መብዛሕትኩም ድማ ዳጊ ሕነኻ ፍደ ግድን እዩ ሓንቲ መዓልቲ ሒኖኹም ዝፈድ ድማ ሒኖ ፈዲሲ ትፃወሮ ድያ كيف تخرخ عليك كيف تنفر رقبيتو بعلى خيم فرا كيم فران بر حنت معلت بالدنيا حنت معلتي خوني تراش ويني السقال كذا خوف الكاس نحمو انا خداني كايره فيلم دار اخاص نح الهويني كدفي با تاجدي فاتلو داقي مسكينነት ተጠቂማ ማለት እዩ በቃ ዓቢዳት ያኔ ራብራንኪላት ነው على سي በፍጽም ይካምና ዘይከአለ ቤተሰብ ወይኒ ናይ ዳግ ምላሽ ግን ክትጽበየለክ ዳግ ከምዚ በቀሊል ዝሓልፈክ ይመስለክ ቤተሰብ ነው ጎን ዳግም ዘለው ሕዝ ወይኒ ምላሹ ተጸመሚ ግን ዳግ زياس عينوز أكت حتى كارلي قنبر فأرحي زواي مسكنيتي وين عيني فأرم دما حنت معلتي قلت جيرم وكم زموز مالتي ركزاني زحب زلو فقري أو كلت يوم بيقلت خمس قورو تسفى يقبر بيتساب مالتيو كلتيهم دما بتعمي بحنساب زخدو وطاتات ناي سራሕ ሰብ ገዋዛት እዮም ኣብ ጽቡቕ ቦታ እዮም ዘለዉ ክልቲኦም ብቻ ይቀጽልሉ ቀጽሎም ኣብ ዝለዓለ ደረጃ በፂሖም ክንሪኦም ተስፋ ይገብር ማለት እዩ ኣነ በዛ ወገነይ ክወጽሒኦም ድማ ከምዛ ዘለዉ ሓዚ ተታሒዞም ተቀጽሎም ሲ እርግጸኛ እየ after ዝደለይዎ ቦታ ከም ዝወጽሑ ማለት እዩ ሕጂ ድማ ዳጊ ናትካ ኢና ነጽበላላ ናትካ ምላሽ ማለት እዩ ሒና ሀቅ ትፈዲ ንጽበየካ ኣለና ሒና ዚ ምፍዳይ ብኻሊእ ከይመስለኩም ዚ ጨዋታ ቤተሰብ ማለት እዩ እና ናይ ለማሕቲ ቪድዮ ሒዛ ዝመጽኾነ እዚኣ ትመስል ነይራ ኣብ ቀጻሊ ቪድዮና ከዓለይ ብቆንጆና ብሓሪፍ ቪድዮ ክንራኸብና ክስካውሱ ግን ሰሰነይ ንዓኹም باي لايك شير سبسكرايب مقاري تحمقيكم عبارات عني شو بيتسب